ان شاء الله اليوم غادي نوريكم un autre paillage اللي كنستعملوه في la cuisine اللي هو petit dé. شنو هو petit dé؟ petit dé عبارة عن مكعبات جد صغيرة كتستعمل par exemple في les salades، كتستعمل في la décoration ديال les soupes او les potages. هاد petit dé عبارة عن مكعبات صغيرة، يعني كتبعها en dé. كاين un autre paillage اللي سميتو en dé، وان شاء الله غادي نشاركو معكم في la vidéo جاي ان شاء الله بحول الله. يعني كاين en dé وكاين en petit dé، يعني petit dé جد جد صغيرة، وان شاء الله غادي نشوفو ان شاء الله هاد petit dé كيفاش كيكون ال paillage ديالو ان شاء الله في الفيديو. ونتمنى ان شاء الله تخليو ليا تعاليق ديال les autres ديال ال paillage اللي بغيتوها ان شاء الله نشاركها معكم ان شاء الله في les vidéos جاي ان شاء الله. تبعوا معايا الطريقة.